هذا سؤال بخصوص رؤية السقوط في البحر. رؤية السقوط في البحر حسب حال البحر. فإذا كان البحر هادئ وصافي ولون الماء أزرق جميل، فهذا يدل على الهدوء والاستقرار، وليس كما يتبادر لأذهان الكثيرين أن السقوط في البحر أيا كان سيء. لا، وإنما طالما البحر هادئ وماء البحر صافي وجميل، فهذه بشرى لمن رأى هذه الرؤية بالهدوء والاستقرار بإذن الله.